السلام عليكم أخواتي، نتمنى تكونوا بخير وصحة وعافية ويلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال إن شاء الله. اليوم في هذا الفيديو غادي نحضروا مع بعض الوصفة تاع البراج. يجي بزاف شباب، وصفة ناجحة بالنسبة للسيدات اللي يبغوا يديروها كمشروع من البيت تاعهم. دونك هنايا غادي نعطيكم مقادير مضبوطة. أنا هنا عندي 3 كيلات تاع السميد متوسط. كل كيلة فيها ملعقة صغيرة تاع الملح، وعندي يعني نفس الكيلة اللي كيلت بها السميد نديرها كيلة تاع السمن، ندوبه ونخليه يبرد. دونك هنايا نخلط هذاك الملح مع السميد، يعني الملح ما تخلوش يقعد هكا يعني داير كرات صغيرة، سيو باش تحلوه مع السميد. ونضيف عليه السمن هذاك اللي كنت مذوباته. هنايا طريقة تاع يعني هذه المرحلة هي المرحلة المهمة في البراج، يعني باش يخرجوا لكم شابين إلا قتبسوهم غاية. هنايا يعني تحكموا هذيك السميد وتقعدوا تحكوا فيه هكا بيديكم، يعني ديري يدك اليسرى حطي فيها السميد وقعدي تحكي بيدك اليمنى. هنايا كيما قلت لكم هذه المرحلة هي المهمة، يجيكم براج يجيكم يتفتت وحده. هنا تقعدوا غير تبسوا فيه، يعني باش تعرفوا باللي السميد تاعكم بززتوه مليح، تلقوه السميد هكاك اللي يتشمخ. هنا أنا طبعا عندي التمر تاع الحميرة، درته في الكسكاس، يعني شللته ودرته في الكسكاس يفور باش يجيني بعد ساهل باش نخدم المعجون اللي غادي ندير به البراش تاعنا. هنا بعد ما بسست هذاك السميد مليح نخليه يرتاح، نغطيه ونخليه يرتاح لو طون اللي نوجد فيه الغرس ولا المعجون اللي غادي نخدم به البراج. دونك هنايا داك الحميره بعد ما فار نقلعاه ونقلع له كاع العلفه كيما هكا كيما راكم تشوفوا. شندير له انا عندي المزهر، يعني حوالي 6 ملاعق هكا تاع يعني كبار تاع المزهر، وعندي القرفه ندير له حوالي ملعقه صغيره، مع مغرف كبيره تاع الزبده ولا مارغرين. هنايا بعد ما هذاك التمر كاع نقلع له العلفة نعجنه وندير له القرفة، ونبدا نعجن فيه غير بشوية بالمزهر، ونزيد له هذيك الزبدة كيما شفتوا، ونعجنه مليح حتى يولي طري. هنايا انا بعد ما لو طون اللي خدمت فيه هذيك جيت هنايا درت ملعقة كبيرة تاع العسل نديرها في داك السميد ونبسسها مليح غاية مع هذاك السميد هاكا. وهنايا نجيب كيلة، شوفوا كيفاش درت هنا نصف كيلة تاع الماء، والنصف الاخر درته مزهر. هنا أنا كي نقعد نلم في السميد ما تعجنوش، السميد هنا غير تلموه وصاي ما تعجنوش. تالمون لي تبسوه مليح السميد مع السمن حتى لي يتشمخ تحسوه بلي من بعد راه مشمخ. دونك هنايا تبدو تزيدوا في الماء غير بشويه، انا علاه ندير له المزهر باش تجي فيه ريحه شابه بزاف. دونك هنايا كيما قلت لكم نبدا نزيد غير بشويه ونلايم فيه حتى اللي نلقاه بلي راه يتلايم معايا. هاكا نقسمه في النص، يعني الطبقة الأولى اللي غادي نديرها من تحت لايمها غاية كيما راكم تشوفوا هكا بهاد الطريقة. كيما شفتوني ما عجنتهش، كنت غير لايم فيه بيديا، هذا ما كان باسكو ال يعني السميد تاع المبسس ولا تاع البراج ولا تاع المقروض ما ينعجنش غير يتلايم، هذا ما كان. دونك هنا ندير هكا ساشي كيما تشوفوا ترونسبارون، نديره من تحت ومن الفوق، ونورق هذيك العجينه الاولى تاع السميد. كي تورقوها ركوها كيما هكا كيما انا درت. ومن بعدها المرحله الثانيه نجيب هذاك الغرس اللي خدمته تاني، هو نورقه يعني نديره رقيق باش نحطه كطبقة تانية فوق هذاك الطبقة الأولى اللي درتها هكا بهذه الطريقة. يعني أنا دايما الغرس تاع هذا المقرود وتاع البراج نبغي نخدمه بيديا، باسكو هذاك اللي ينبات تلقوا فيه الألف هكا، باسكو يطحنوه بيه بالألف تاعه. على بالي بلي كاين هذاك اللي بلا علف، بصح تاني دراهم ومنها انتي باش ديري مشروع ليك ولا باش تربحي منه الا تنقصي على روحك شويه. هاكا انا الطبقه الثانيه نحطها كيما هكا، يعني نرفدها من القسعه، نحطها من الفوق نبدا نوزع فيها كيما راكم تشوفوا. هاكا نوزع فيها غير بشويه ونسقمها او ميم طون بيديا، يعني نساويها كاع باش تجي كاع يعني طبقه واحده. ونسي باش نبلع نغطي كاع هذاك الغرس يتغطى
هاكا كيما كتشوفوا نتوما هنايا هاد الطبقة الثانية تبغوا تاني هي تورقوها وتحطوها فوقها، يعني ديروا الحاجة اللي تساعدكم. أنا اللي تساعدني هذه هي اللي درتها باش تجيني الخدمة سهلة. دونك أنا بعد ما سقمتها كاع بيديا نجيب الوراق ولا الحلال ونبدا تاني نخدم فيها، نسيو باش كي تورقوها ترقوها شوية، يعني ما تخلوهاش حبة غليظة بزاف. هاكا بهاد الطريقة نقعد نورق فيها حتى اللي نوصل للقوام يعني اللي راني باغيته أنا. يعني كما قلت لكم كاين بزاف سيدات اللي قاعدين ماكيتات في البيت يبغوا يديروا مشروع يعني في البيت يديروا مشروع اللي يربحوا منه دراهم. يعني الوصفة تاع البراج وصفة ناجحة. ودوك من بعد نقول لكم تاني السعر تاعه شحال راهم يبيعوه الحبة في المقاهي. دونك هذا مشروع رائع وتاني مشروع ماشي مكلف. أنا هنايا عندي هذا الطابع تاع البراج، نتوما اللي ما عندهاش الطابع تنجمي ديري غير بورقة، يعني ديريها الطول اللي راكي باغيته يكون تاع الحبة، وتبدي تحطي وتقطعي بالخدمي. انا هنايا يعني كنت ندير هذيك الضربه تاع الكاعط، مي دروك كي شريت الطابع نطبع به غير هو يجيني سهل. دونك هذه قلتها لكم بالنسبه اللي ما عندهاش هذا الطابع دير هذيك الطريقه. هاكا يعني نطبع كاع العجينه تاعي. شوفوا ما شاء الله شحال خرجت لي من حبة. يعني أنا هنايا درت 3 كيلات تاع السميد كيما قلت لكم، تخرج لكم شحال من حبة. هاكا نبدا نقطع فيهم دروك باش من بعد كي نقعد نرفد في الحبات ما يغبنونيش، ما يكونوش لاصقين، ونبدا نطيب فيهم غير بشويه. يعني هنا انا راني حاطه طاجين قلباته وحطيتها فوق النار. بالنسبة للطياب تاعه ما تزيدولهش بزاف للنار، يعني خلوها نار متوسطة، يكون بيان سور طاجين حامي. تبدو تحطوا في الحبات نتاعكم هكا بهذه الطريقة، تحطوا وكي تشوفوه يبدأ يتحمر تقلبوه الجهة الثانية هكا كيما راكم تشوفوا. يعني يجي محمر ويجي شباب ويجي تاني مبسس غاية ويجي يتفتت وحده يدوب وحده في الفم ما شاء الله. كيما قلت لكم في المقاهي راهم يبيعوه، كاين اللي يبيعوه 4000 يعني 4000 الحبة، كاين اللي يبيعوه 3500 الحبة. يعني انتي وصاحب المقهى كيفاش تتفاهمي معاه على السومة. يعني هذا مشروع مربح بزاف بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الوصفه وتقولوا لي في لي كومونتير، يعني تقولوا لي رايكم فيها، على بالي بلي كاع غادي تعجبكم وتنجح لكم ان شاء الله. يعني البراج هذا وصفة تاعه ناجحة 100%. كما كنت تشوفوا شوفوا ما شاء الله كيفاش جا يتحمر غاية تاني يجي طايب مليح. وفضلا وليس امرا يعني اللي ماش مشترك عندي في القناة يشترك ويفعل زر الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد. وما تنسوش ديروا لايك هكا باش الفيديو يطلع ويشوفوه اكبر عدد ممكن. هذه هي النتيجة الأخيرة تاع البراج. شوفوا ما شاء الله كيفاش جا شباب يجي محمر، شوفوا كيفاش يجي تاني، شوفوا ما شاء الله كيف يتفتت وحده. إلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله.